السلام عليكم، حيا الأحباب الكرام، اللهم تعالى بخير على خير. اليوم غنعيشكم معنا هاد اللحظة ديال إعادة هيكلة صنعة TZ الدراجة النارية هيغلاند. المهم شفنا ديال البلاصة كيتصبغ، كنقيو الكويضر على حقو وطريقو. ممكن عاودنا درنا décaraminage، piston، سويكمات، صبابات، la chaîne، disque، pneu ديال ال carénage ديال l'attaque. المهم واحد ما صورناش لكم، نور الله تعالى مرة أخرى إن شاء الله تعالى. المهم أنا نوريكم كيفاش تتم إعادة الهيكلة ديال الكويضر من ال A حتى Z. المهم الموتور عاودناه كامل من ال A حتى Z. هنا منين لقينا الكويضر، هنا منين جبنا basket المسائل السباغ كما تلاحظوا الآن، طلع داكشي على أحسن ما يرام. ويسخن دوزنا هادي باش تخليك. هنا كما تلاحظوا ال pièces على حقو طريقو، ال gris، الكحل. هنا منين جينا كنمونتيو فيها، كما تلاحظوا الآن، هنا منين مونتينا فيها درجة بدرجة، داكشي على أحسن ما يرام. داكشي غادي دقة دقة كما تلاحظوا الآن، داكشي على حقو طريقو. المهم هنا ملي وصلنا البلاستيك، نص البلاستيك الدوبري قلناه باقا مزيانة شوية. كنحاول نقصر لكم الفيديو باش ينال الإعجاب ديالكم إن شاء الله تعالى. هنا ملي بلاصينا السينيالات وريقنا l'installation، هاي داكشي دقة دقة. بدينا كنخدمو اللور هنايا، بلاستيكات، المسائل، السينيالات، تركبوا داكشي حقا وطريقة. المهم زرنا لكم الفيديو باش يكون خفيف على قلوبكم ان شاء الله تعالى. هنا ملي ريقلنا اللور كما كتلاحظوا الان، بلاستيك فينا، ال deux feux تا هو فيني، خصو يركبوا ال parabole كما كتلاحظوا. وهنا يعني شويه خاصها شويه ديال شويه شويه، يا سلام على احسن ما يرام. اللهم يسر وبارك. هادشي ديالي يا سلام، باقا الطوميان. اول بيعه هي اللي دوزنا لهاد الراجل هذا، بعنا عليه، الله يسخر ليه، والله تعالى يسخر ليه. وهنايا ملي بدينا كنفينو فيها، انا ملي كملنا الشغل ديالها باقي فيها شي تويشيات، ما كنتش البيتري باقي ما ملي غسلناها وفينيناها باش نحيدو داكشي اللي موسخ ديال اليدين ديالنا حنايا. كما تلاحظوا البليكه ديالها وكومين بعدا على احسن ما يرام. هذا داكشي راه زوين، وهادشي ديال الإعجاب اللي كيمثل كلمة متفرق. راه أول أنه نهار يقعدو راه كل ما يوم ولا نهار لا كوفلي. تلاحظوا كل مارش خاصة البيتري هذا الشيء على أحسن ما الصباغة راه كتعود يطلع مبارك. غادي على حقه وطريقه، ولكن راه كاين الثمن تما. هنا ملي ركبنا لها البيتري كنعتذر. كما تلاحظوا الآن ياس هداكشي لوز، ركبنا المرايات هداكشي خاصة كلشي على حقه وطريقه. غادي نديرو لها مارش، هداكشي أحسن ما يرام. شي راه يا سلام، خارجة من المكازا ديال لاواند، الطاقة مارش، كاش فيها شي حاجة، اللهم بارك يسخر ليه. داكشي تسخر من الله تعالى، النية سبحان الله العظيم، السيد نيتو زوينة، اللهم يسر ليه. ما داكشي على حقو طريقو، طلع داكشي على أحسن ما يرام، كلاكسون، سينيالات، طو، كلشي على أحسن ما يرام، على حقو طريقو. تعففنا عليه شوية، شحال من حاجة باقا خاصها عاود عففنا عليها، شي تويشيات اللي ما باينينش اللي مغاديش لاحظوهم نتوما في الفيديو. الله تعالى يكون لنا الإعجاب ديالكم، ما تنساوش تدعمونا وتوصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.